الحمد لله، واحد كان عنده وعده معناها وعد العباد. خسرنا في الزواوي معناها، خسرنا، ما خسرناش حرب معناها، خسرنا partie اما ما خسرناش الحرب. الحمد لله، الحرب اليوم كملت لهنا وتوجنا، هذا فضل ربي معناها، وربي يبارك لنا، والقلوب الصافية و groupe كاك تشوفيهم وجير معناها مخلطه كبار وصغار والناس كله خيان، وهاك تشوف معناها عطات الثمار بتاعها. لازمك تلعب للاخر، التصفيره الاخرى بتاع ال arbitre، والحمد لله ذاك اللي صار. حتى كي كنا متاخرين في الماتش رجعنا بقلوب الرجال وعزيمة وبالجرينتا وبدزان تاع الجمهور. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. جمهور ال club مش انا باش نحكي عليه، معناها جمهور ال club معروف في l'Afrique ومعروف عالميا. معناها normalement كان جات الدنيا الدنيا تنهزوا جمهور ال club ونهزوا ال club ونمشيو نعيشوا في الارجنتين، خاطر ما نتقارنوش بهذوما معناها. والله ربي يهديه، معناها هو كيك caractère، هو كيك معناها provocation ويدخل في متاهات اخرى، معناها provoquer في الولاد معناها، وتبارك الله معناها مش لاعب شويه، لاعب برشا معناها senior. ت provoquer في طفل معناها صغير، يجي خوك صغير، كورة توفى معناها، بقول له الكورة توفى معناها، من بعد الكورة يعمل الله.